بكم معايا في لاشين دريم كافتا. كيف وعدتكم دائما نجيب لكم الجديد والمتميز. هاد المره جبت لكم كوليكسيون ديال كريشطات غزالين، انا متاكده غيعجبوكم. شي حاجه اللي كلاس في اللبسه ونقيه، و ميم طون با شارجي، ماشي شارجي بزاف، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم. بقاو معايا حتى الاخر، غنوريهم لكم ملبوسين، وقبل غنوريهم لكم كيف دائما ديطايي وتشوفوهم، تشوفوا الخدمه ديالهم. حنا عارفين دابا العراس ما كاينينش في هاد الظروف هذا وفي هاد المرض. ان شاء الله ربي يزيح علينا هاد الوباء وترجع الحياه لطبيعتها. مي بزاف الناس كيبغيو على الاقل ياخذوا فكره على لوينات، على موديلات، على اشنو كاين في السوق. فقلنا نديرو هاد الفيديو، والحمد لله كاين كوليكسيون بزاف، وكاين كوليكسيون اخرى جايه في الطريق. غنوريكم شي حوايج باش ما يجيش الفيديو طويل. ولا عجبكم الفيديو نبقى ندير لكم دي فيديو اخرين بحاول. بالنسبه للمحل، كاين عندنا في عين الشق، في حي مولاي عبد الله، دا شارع الخليل حدا المارشي. غنخلي لكم لادريس في لابار دانفو حتى لي نيميرو التليفون. مرحبا بكاع الاراء ديالكم، مرحبا بالاستشارات ديالكم، واللي عجبو شي حاجه مرحبا به. وما نطولش عليكم، دوزوا الفيديو. واللي اول مره شافت لاشين تابونا معنا باش يوصلها الجديد ديالنا، ومرحبا بها. هاد الموديل البنات مبرة حرير طايحه البنات، بخومي كاليتي، كتجي غزاله في اللبسه، غتشوفوها كيف مبوسه في الاخر. كتجي راقيه و ميم طون روميه البنات، كتجي شي حاجه اللي مختلفه. الموديلات كلهم البنات راه الديزاين ديال المحل، ما تلقايش بحالهم في السوق، شي حاجه اللي خدمه متقونه ماشي سواقي. شوفوا لا سانتور رقيقه حلوه، خدمناها باللون ديالها، وعقاد باللون ديالها والصم حر. خدمناها بالكول كامل دايره ونازله حتى لتحت، ومن التحت درنا فتيحه في بالضرس درنا لها هاد لي موتيف دونتيل من هنا وحتى من التحت. هادشي نوريكم هكا، شو وهاد لي دونتيل منبتين، كتجي روميه وانيقه. وندوزو لهذا الموديل اون باييت، حتى هو تيجي غزال في اللبسه، موديل سبيسيال. خدمناه بلي باييت، مي الثوب ديالو الدخلاني مغلف باللامي، كيجي غزال. خدمناه بهاد لي بيغل هنايا نصطوق، وفي المونش درنا ليه، انا نوريكم البنات، في المونج درنا ليه هاد التول. انا نوريكم هنايا غتشوفوه ملبوس كيفاش يجي غزال البنات في اللبسه. غادي نوريه لكم من التحت، نوريكم لا سانتور، مبغاش تسكا. ها عليناه البنات، ها هو التحتاني ديالها مخدوم كامله مغلفه باللامي، والتحت هنا كيبقاو هادو محلولين بحال هكا. كتجي رائعه البنات. ها لا سانتور ديالها، خدينا هاد لو فيغ اللي لعبنا به هنايا درناه هنا في لا سانتور. شو موديل راقي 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 بزاف، وكيعطي بزاف في الحفلات، كيجي انيق ومن مختلف، شي حاجه اللي مدايعاش ومختلفه. وندوزو لهاد التكشيطه، ما نقدرش ندوز الكوليكسيون بلا ما ندير النوار، انا تنحماق على النوار.
فما نقدرش نكمل الكوليكسيون بلا نوريكم هذا الموديل اللي كيجي هماوي بزاف بزاف، غير نوار بوحدو ملك الالوان، كيجي كلاس. لا في الحياه اليوميه زعما تلبسيه ديما، ولا في الاعراس كيجيني غزال. انا باسبارتو خدمناه هذا الموديل مختلف نهائيا. خدمنا هنايا هذا الكول خدمه اليد، هنايا خدمه اليد، درنا هاد لو دونتيل هنايا حتى لتحت نازل بالعقيق والضرس، وحتى في الكول درنا ليه هاد الستيل هذا من هنا ومن هنا ومن التحت نازله هذيك خدمه اليد. شوفوا البنات كيفاش داير هذا الموديل، كيجي غزال. بقاو حتى الاخر شوفوه ملبوس رائع رائع في اللبسه، كيجي هماوي مختلف. الراهن انا ما تلقايش بحاله في السوق. هذا موديل اللي متميز بزاف بزاف بزاف. هاد دونتيل بزاف اللي ما عطاهش قيمته، وصراحه هو غزال مخدوم مزيان بالموزون، خدمه متقونه. فقلنا نخدموه بهذا الستيل هذا. غنوريكم لا سانتور ديالو. ها هي لا سانتور، تقدري تبدليها، تقدري ديريها دوغي كاريمون، كل واحد والذوق ديالو. كاين اللي يقدر ديري شي سانتور كاريمون بالنوار ما فيهاش لي بيرل. وندوزو لهاد التكشيطه البنات غزاله راقيه، تكشيطه ديال النخوه موف كلير، خدومه موسلين جورجيت ومطروزه من لو مونش. شوفوا الطرزه البنات كيفاش دايره حتى من الجهه الاخرى. وشوفوا هنا الطرزه، هاد السلته هادي هابطه هنا هكا جايه، وهنا هاد السلته هادي هابطه حتى لتحت، ومن التحت نوريكم بعدا الظهر ديالو كيف داير. هذا الموديل كيجي غزال، كيحمق في اللبسه، شي حاجه اللي كلاس تلبسيها في اي مناسبه بوجهك احمر. هذا الموديل غزال غزال غزال. شوف لا سانتور ديالو كيف دايره. موديلات كيف قلت لكم ما تجبروش بحالها في السوق، موديلات حصريه. التحتاني ديالها صامونج، شوف كيفاش مخدوم. شوفوا البنات هذه، شوف هذا كيفاش مخدوم. راه تقدر شحال من بنت كيكون عندها بحال هذا الموديل ولا تنخدموا لها بحال هذا الموديل، تستغل هادو بجوج، تستغل حتى هذا، تنحيد لكم هذا، كتستغل حتى هذا بحال القفطان، حيتاش مخدوم خدمه ديال القلب. شوف كيفاش داير. هاد العقاد درنا ليهم وحده دوغي وحده ارجونتي، وهنا خدمنا بالضرس. كيف قلت لكم البنات كيستغلوا الجوج، يعني تقدر في شي مناسبه تلبسها تكشيطه بلي دو بياس ديالها، وفي لا فان جورني مثلا عرقات ولا عيات تلبس تحيد الفوقاني وتلبس هذه غير صامونج مع هاد لا سانتور بحال هكا، كتجي غزاله. وهاد الموديل البنات قفطان غزال غزال غزال، كيجي كيحمق في اللبسه. كريب دو سوا بروميي كاليتي. شوفوا البنات الطرز كيفاش داير، بيرلاج مطروز من هنا من قدام الصدر كامل، وهابط بهاد السلته حتى لتحت. شفتوا؟ وشوفوا اللور، هذا الموتيف هذا كيحمق، شوف كيفاش داير غزال البنات. كلها مخدومه بالصم، صم حر ما تيكحاش. ودرنا ليه هاد لا سانتور هادي حتى هي بالصم سامبل.
كيجي غزال البنات، غتشوفوه ملبوس كيحمر. الموديل اللي قلت لكم نفس الاخر مي نوتر كولور في بلو سيل. خدمناه طرزه بلو فونسي شويه بلو مارين و بلو سيل و موف كلير، كيجيو غزالين غزالين غزالين. صراحه هاد الموتيف كيجي كلاس في اللبسه. حتى هي درنا ليه سانتور مختلفه شويه مي حتى هي رقيقه، ما بقاش هذيك لا طوندونس ديال لي سانتور غلاض العراض. دابا مي رقيقه بزاف ماشي غليظه، مي هاد اللي خرجوا دابا. وكاينين دوطخ سانتور كل خطره كيخرجوا الجديد. لا ميم شوز هذه درنا ليها، هذه ساتان دومي سوا طايح حتى هو مخدوم لا ميم شوز، عقيدات حتى لتحت وفتحه القدام، وهذا محلول من هنا عقاد نازلين حتى لتحت. موديل راقي خفيف وانيق. بنات غادي نختم معكم بهذا الموديل اللي كيجي ملكي غزال في اللبسه، كيجي هماوي في صاله عريضه منخويه، كله بيرلي حتى لتحت بهذا الكولور دو فيغ تيركوا اللي كاينه لتحت، دومي سوا فيغ تيركوا مخدوم بالصم برونز عقاد حتى لتحت، و حتى الفوقاني العقاد راه حتى لتحت، لي بيرل حتى في لي مونش. ودرنا هاد لا سانتور بنفس الثوب و بيرل الوسط. كيجي غزال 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 هذا الموديل هماوي وملكي. شوفوه ملبوس في الاخر اكيد غادي يعجبكم. وسالينا مع هاد الكوليكسيون، نتمنى تعجبكم. ولا عجبكم الموديلات كتبوها ليا في لي كومونتير باش تشجعونا نديروا لكم فيديو اخر على موديلات اخرين. كاين بزاف ديال الموديلات ما غاديش نقدر نديرهم كاملين، كاين قلت غادي يجي الفيديو طويل بزاف بزاف. ف مرحبا نديروا فيديوهات اخرين علاش لا.
تنساوش تشجعونا بلي لايك ولي زابوني. مرحبا بكم وان شاء الله مع فيديو اخر. باي باي.